افراج اهل الجنوب، لسه من افراج الجنوب الا افراج اهل الجنوب. وعين يلي كل ما ذعذع من الغرب هبوب، يحلالها لون الغروب اللي يذوب قبالها، ويا ويل حالي كل ما يحلالها لون الغروب، تطريلي الريم اللعوب وسالفة ترحالها. وعز الله اني كل ما تطريلي الريم اللعوب حرمت مديدي على حاجة وانا مقوالها. من سافرت ريم الفلا صديت عن كل الدروب، ما هو بصور بالعذارة بس فيك الحالها. من فارقتني ما خطف قلبي من الحور محبوب، ولا لقيت الجادل اللي تستحق حيالها. لأن القلوب ما وفت لأحبابها ما هي قلوب، والعشرة اللي ما ترد الروح ما نسعالها. أما الوفا اللي يستر الرجال من كل العيوب، ولا الجف اللي يستر عيوب العرب في رجالها. مقسى من افراق الجنوب الا افراق اهل الجنوب، ويلي على اللي كل ما تزعل تشد رحالها. اللي مذيرها العتب لشبت بصدري شبوب، عييت راضيها وهي عيت تطول بالها. كانت معي مثل النصيب يحدني من كل صوب، كانت دروبي من متاهات الضلل لظلالها. كانت هروبي لا شعرت اني بحاجة للهروب، كانت سماي اللي ليا ضاقت علي الجالها. ليه اتحداني وانا في كل الاحوال مغلوب؟ ليه حرمتني من قهر عذالي وعذالها؟ ليه اتجاهلني وانا ماني جبان ولا كذوب؟ ليه رخصت دمعي وانا اللي ما بكيت اللالها؟ ما ترحم اللي له سنه كنه على النار محطوب، ما هزها دمع الفقيد اللي بكتها طلالها، ما خافت تهدم السنين اللي بنتنا طوب طوب، ما فكرت تشفق على حالي وترحم حالها. قولوا لها لو ما تذوب انا بخليها تذوب، قولوا لها لو ما عنت لي مستعد عنالها. اللي ادمحت لي هالخطا بدمح لها كل الذنوب، وان جابت الحسنه معي تبشر بعشر امثالها. افرش لها صدري وطن واجمع من ضلوعي شعوب، وارقالها المكانه اللي ما حد يرقالها. ان كاني مخطي فانا ماني خلي من العيوب، الذنب يغفر والبشر تجزى بقدر اعمالها. البعد قاسي والفراق يضيق الصدر الرحوب، وانا تعبت ادور الحيله ورد احتالها. قولوا لها ترجع ترى ماني على الحزن مغصوب، ولا ترى نذر علي انه ما هو بشوالها. اما تجنب هالهبال وتترك البعد وتتوب، ولا بتبشر بالهبال اللي ما هو بهبالها. كافي زعل ترى الظروف مقفله من كل صوب، وانا حملت من الهموم انواعها واشكالها. يكفيني اني كل ما هبت على صدري هبوب تحن عيني للجنوب وتلتفت بالحالها. والمشكلة اني كل ما حنت عيوني للجنوب تطريلي الريم اللعوب وسالفة ترحالها. وعز الله اني كل ما تطريلي الريم اللعوب حرمت مديدي على حاجة وانا مقوالها.